إن المتقين في ظلال وعيون. سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله. كلوا إنا كذلك نجزي المحسنين. سبحان الله. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. سبحان الله. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. سبحان الله. سبحان الله. ويل وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. سبحان الله. ويل
فبأي حديث بعده يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي سبحان الله. فجعله غثاء سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء إلا ما شاء الله. بسم الله खामोश थे बैठे सो बोला डर वैसे भाई ये क्यों मजमा सारा खामोश है सब उदास में मिलती है हिम्मत करके आंखों ना जोर दे सुभान अल्लाह क्या क्या करो सुभान अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुभान अल्लाह। سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى سبحان الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى سيذكر من يخشى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى سبحان الله ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا سبحان الله قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى سبحان الله وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى سبحان الله قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن سبحان الله
سبحان الله سبحان الله صحف إبراهيم وموسى سبحان الله إنا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم ما شاء الله والشمس وضحاها والقمر إذا ما شاء الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله الله أكبر آمين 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 سبحان الله والأرض وما طحاها ونفس وما سواها سبحان الله ما شاء الله فألهمها فجورها وتقواها سبحان الله سبحان الله سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا الله أكبر سبحان الله